يا حسرتي بعض الرجال اللي يعد من الرجال، أبو عياله فكرة أصغر من فكر بعض العيال، يحس بأن المرجلة حرمه وسيارة وماله المرجلة فعلا يبيله من العلوم ثقالها. وإن جاك يزمر وانهرج تلقى سنة الهرجة أنا فعلت أنا خذيت أنا عطيت أنا هنا، ومقلبه لاش وضلوعه هم وغبون وعنا، والأرض كانها تركته من جالها لجالها. ضعيف همه له هرج انه يضحك له ضعوف، وغيره يجره بالحكي كأنه يجرجر له خروف، واللي معه اذن سمع واللي معه عين تشوف، انا شنيت المعمله من شنيتي عمالها. زمن غريب وكل ما به في نظر عيني غريب، الناس بارت والنوايا سود والناتج عجيب، يا طيب النية حذاري ألف مرة من القريب، وكل يوجه موجته ويشوف حسب رسالها. مدري من النعمة ومال الناس في بعض احتياج، كل يحاول من رفيقه بالزعل يلقى خراج. لكن لك الله لو نعود الوقت ثورة العجاج، ان الرفيق اللي وقف بدبارها وقبالها. امس الرفيق مع الرفيق بندقه في راس ريع، واليوم بارت يا رفيقي من حسد رفقي تبيع. والحمد لله ما لحقنا وقت شالح والفديع، ان كان جتني في الظهر ما شفت لك متقالها. المرجله سلم ورثنا عزته من الاولين، فعل ينومس من فعل ويأيده شرع ودين، والجيده يعنى لها والغانمه للغانمين. والحين لي وجهة نظر بقول واشرح حالها، فليا صدقت بهرجتي فقول رجال صدوق، واني كذبت بقول كاذب يا عبيدي لا تسوق. الحق ما منا زعل حنا تحت والحق فوق، والناس تلقى بالجزا يا ناس حسب اعمالها. المرجله في نظرتي مع شايبك ويا العجوز، لا تعقهم ثم برهم عساك بالجنة تفوز. بيع الثريا بالثرى في نظرة الجاهل تجوز، ووسط القبر منها عليه اللي دفن من جالها. اصبر عليهم بالرضا صبرا مثل صبر الجمل، وان شفتهم قل الجدال لبن داش الا الحمل. ترى الجزاء عند الولي يجيك من جنس العمل، بكره عيالك وانتظر من كالها يقتالها. والمرجله في نظرتي اخوك عونك عزوتك، اقبله لا ترضى عليه ولا ضده خزوتك، ولا تغتصب حقه عبط ولا تحده نزوتك على الغبينه والطمع وقت العسر برجالها. اخوك عضك فدوته ما يملكه كفك حلال، لا تكسره لا تخسره لا تحرجه تو الرجال، ولا يفرق بينكم كثر الطمع وقل المال. دنيا بدونك يا الاخويا شين توك فالها. والمرجله في نظرتي حق الرفيق تقدره، تاقف اللي يحتاجك معه وان حدرك لا تحدره، له الاوله والثانية والثالثة ثم صدره للشرهه اللي من شرح حط بيديه حبالها. ترى ابن عمك فزعتك في ضيق ولا في سعة، غنوا بها فيما مضى شال الجمل كم أربعة، في كف مع كف قوة شر يجيها تدفعه، وش اليمين اللوحت والعطب شل شمالها. والمرجله في نظرتي حق الخوي زد بلوفه، اعذره وادمح زلته ولا جيله منقفه، فإن كان زل وزادها على النقا قل له كفى، الله غني عن الجمل والحمله وجمالها. لا صار للخوه طريق ضيق نكب الطريق، خلاصها ما عابها كل يشجع له فريق، باللي ما تلحق شرهته فعلا على العهد الوثيق، انها على رغم الوفا ما ينعصب دسمالها. فنجاد حظك بجودي فرخص له اللي ما رخص، كم من خوي يصبح اخو غيري يقوله من بخص. الناس ما هي لثقلت ثم شافها مالت قحص، ابرك الحملة وحمله وحمولها لجمالها. والمرجله في نظرتي حق النسيب الثمنه، والصدق ما له من ثمن ما فيه عذر وسمنه. قد قالها من سبقني مشقر على الراس وصنه، جد العيال وخالهم وهنا مرة وعيالها. ما هو بيوم ان النسب من ولا لك منه بد، خسران من هو ناظر المناسبة خصم وضد. ادر النسب واليا حصل قاصر ما تغليه مد، وما سمعني جدها يا علي يسمع خالها. ولا تطيع فيها اهل الردى ولا تشاور به مرة، ما حد بيشره على المرة عليك من يشره شره. كل وعلمه باقي له هو بسط المقبرة، عليك ويا الغانمه والجيده وامثالها. والمرجله في نظرتي بنت الرجال تصونها، لا تسبها في اهلها في شكلها في لونها، لا تحسب انك خدتها ما عادهم يبغونها، اما حياتهم بالرضا ولا الطلاق اشوالها. والمرجله في نظرتي ما عشت لا تقطع رحم، قد هي رحم على اسمها وانت وهي دم ولحم. عمر طويل رزق كثير اغنمها يا مال الشحم، ولا حلف رب العباد بقطع عبد الله لها. والمرجله في نظرتي قل خير ولا لا تقول، ولا تتمنى من حسد اللي مع غيرك يزول. ولا من أعراض البشر غيبه وبهتان تنول، ولا النميمة تهتوي وتموت في نقالها. والمرجلة في نظرتي لا جاك ضيفك فكرمه، واللي من الناس وعليك الحق تعزمه اعزمه، والجار تحفظ جيرته ولا تدور محرمه، والناس ما تحكم عليها بس من أشكالها. والمرجلة في نظرتي مع النقي طبعي نقي، ما غش مخدع منقلب ولا اعتذر ولا اتقي، واللي رحل لله رحل واللي بقي بمره بقي، والاجواد في وقت العسر اكيد ترخص مالها. والمرجلة في نظرتي مع اللعين اقلب لعين، السن بالسن القضاء والعين لا راحت بعين، ما دون قطاب الحلوق الا تفلات اليدين، والناس بالناس ابتلت والله يصلح حالها. والمرجلة في نظرتي عند الخطأ احسب المن، قبل الخطأ وقت الخطأ بعد الخطأ وش الثمن، من شان عين فاليمن كرمتنا كل اليمن، ولا انجاز كبارها باللي جنت جهالها. والمرجلة في نظرتي لا صار في الدعوة خطأ، فسلومنا ما بيننا معروفة مخذوع عطا، عند الرجال العارفة شر واللحى خير وسطا، والحق يفرض عرفها باللي يريح بالها. والمرجلة في نظرتي دنياي ما هي غايتي، أنهت والله علم متى تحين نهايتي، فوصايتي لأهل العقول الراشدة وصايتي، يزبن على اللي لو عليك أكبر هموم شالها. واعمل لجل ذيك الحياة اللي لنا فعلا حياة، كم واحد روح لها والكف ما رافق عصاه، خذاه من بيزورنا ولا لنا منه نجاح، حسن الختام نسألك ليه وعبد سالها. والمرجلة في نظرتي وإن قلت لك قوله قوله، فاللي تشوفه لا مع الله كل ما يذن صله، واللي تشوف مد خيره دائما ينصاها له، هذا صدوق وصادق اللي قال حاجة طالها. ومن غير دين المرجلة ما هي في عيني مرجلة، لو السنا في كل رقم في المراجل سجله، واللي مدى الله فزعته ولا كلامه وعمله، لصب لي من دلته كرمت من فنجالها. دروب المراجل واجده لكن بقول وبختصر، ما به قصير الا وطال ولا طويل الا قصر، واللي معه فكر الرشيد وحس واذان وبصر، ما ظل درب المرجلة وابن دباره قالها. قلت القصيدة مقتنع في نظمها وجهة نظر، والكفو شاقه قولها ما هو كذا يا من حضر، بالأمس عراف وبدو واليوم عراف وحضر، حنا عرب اسلوبنا ما ينقص مكيالها، ومتأكد به بينكم أعرف ما قلت لكم مني، ولكن سبها ناس عمي صم بكم، ولا لمن هو قالها على البشر أمر وحكم، والأرض ما هي ثابتة ووتادها بجبالها. والختم صلوا عن النبي بعداد ما عدى البشر، اللي أمر في كل خير اللي نهى عن كل شر، يلا عسى يشفع لنا عند الولي يوم الحشر، وإن الوجيه الحاضرة فردوسها من زالها.